قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم لسه له 3 شهور ويموت، فبيقابل حبيبته وبينقذها من جوازها المزيف علشان يدوروا على عيلته الحقيقية. فيا ترى يرجعوا لبعض ولا ترجع لجوزها؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع جو وهو رايح ينفذ مهمته، بس بيخبط في العربية دي واللي بيلاقي في ان ابوه وعيلته اتخلى عنه زمان، وبيكون متأثر جدا وخصوصا هو وبياخد رقمه وبيعرفه باللي بيعمله وبيخليه يمشي، وبيفضل جو حزين وواقف زي ما هو. فبنيجي الوقت ما هو بيحلم ومش عايزة تمشي، بس جايمي بتقف جنبه وتفوقه وبيروح يمسك ايدها وبيكتفها علشان بلاش تهرب من تاني، وبيضحك عليها جدا. فبيروح يفوق بيلاقي ان صاحبه بيرن عليه وبيروح يديله علشان يشوف الحمض النووي، خصوصا الدكتور مرضاش يعرفه مين هو ابوه بالظبط، وقرر هو اللي يدور عليه بنفسه. فبيمشوا بيلاقي ان في خناق حوالين اولاد اصحاب المطعم ده، واللي فيه جزء عاوز يبيعه وجزء لا، وعاوزين يودوا ابوهم دار مسنين وبيتخانقوا سوا. وكل الزعق ده والراجل بيكون نايم زي ما هو اصلا. فجيمي بتحاول تفك نفسها، بس للأسف بيكون جو وصل ليها وبيكون بيضحك عليها جدا وشايف بإن حماتها هتقتله عشان هو خطفها، بس بيفكرها في إنها ضحكت عليهم علشان هي مش حامل ولا بطنها طفلة حتى، وبيفكرها بعلاقتهم زمان عشان هو اللي سابها وكان المفروض يوقفها وقت ما تكون هتمشي، وبتصدمه وبتكون محرجة إنها قالت ده ليه، وبيقرروا إنهم يناموا سوا. وجيمي بتكون لسه محروجة وبتقرر تتفرج معاه، فبتفتكر وقت ما قابلته وهي ظهرت في الوقت ده، وقررت انها تطمن عليه بما انه بينزف، وبتعرفه عن المشفى القريب وبتهتم بيه على طول، وبتروح في الميتم وبتقول ان ظهره خلاها تروح وعايزه تحضنه، والحال انه بيروح ليها وبتعرفه ان عندها حبيب، بس هو بيكون عارف وبيعرفها في انه وقع في حبها من النظره الاولى، وبيخليها تضحك على طول، وبيكونوا اتشدوا لبعض هما الاتنين وبيضحكوا سوا وبيتعرفوا على بعض، وبتكون حزينه وبيتفرج وبيضحك لسه. فبيعدي اليوم مع بوم اللي بتهتم بالطعام، بس مصادتها بتيجي وبتعرفها في ان في مشكله حصلت وهو يونغ مش موجود ومشي علشان يدور على جيمي، واللي بتكون عرفت اصلا. وبتعرفها وقتها ان الرجاله في العيله دي مش بيعرفوا يفكروا لما بيحبوا حد، وبتروح تتكلم معاها على الماضي عن علاقتها بجوزها لغايه ما بتسكتها. فبنروح ليونغ اللي بيكون نايم واللي بيروح يبلغ الشرطه عن اللي حصل، وبيكون رسم تقريب الجو، وعشان كده الشرطه بيعرفوا في ان ده احتمال انهم يهربوا سوا، ويونغ بيكون رافض المقترح ده خالص عشان هما بيحبوا بعض، اما جو كان معجب بيها وعشان كده خدها وهرب. فبيطلع صورتها وبيتغزل فيها كتير وبيفتكر ذكرياتهم سوا، وما قدرش يأذيها او يقرب منها حتى علشان بيحبها جدا. بس يوم جوازهم وجو هرب بيها وبيكون متعصب جدا. فبنروح ليو اللي بيبعت لجو وعاوز انه يلاقيه، بس بيكون هو نايم اصلا. فبنروح لسونغ رئيس العصابه اللي بيكون بيدور على جو بما انه خلى حبيبته تهرب يوم جوازها وناوي ينتقم منه بشكل كبير، في حين ان هيونغ بيروح يوزع ملصقات على كل سكان المكان علشان عروسته مفقوده واي حد يكلمه، والكل بيعرف قصته دي وعاوز يلاقيها باي طريقه. هو بيفضل يسمع التسجيل بتاعها وبيبكي كتير وبينادي عليها لغايه ما ورقه بتطير وبتروح ليهم. فجو بيفوق بيروح للراجل الكبير ده وبيديله مال الوجبه وعاوزه قبل ما يمشي ياكل، وجو بيركز فيه جدا وحاسس ان هو ده ابوه. فبيروح عشان ياكله، وجيمي بتكون مش لاقيه فردة حذائها التاني اللي هو ضيعها عن قصد، وبيعرفها في انه مستني عشان يعرف النتيجه اللي هتحصل. وطبعا هي مش بتفهم خالص، بس فجاه الراجل اللي اشترى المطعم ده بيجي وبيكون عاوز يشتري منه المطعم، وبيتخانقوا على الورث سوا. هو اللي بينضم ليهم هو جو، وبيكون مش حابب اللي هيعملوه ده وشايف انهم طماعين جدا وده بيضايقهم، وبيروح يتخانق معاهم اصلا وبيتحاربوا عليه. والراجل الكبير بيشوف ده وبيكون مش حابب الوضع خالص، وكمان الشخص اللي اشتري المكان واللي متضايق، بس بيشوف اعلان جميل ومن هنا يونغ بيروح يجري وبيحاول يوصل ليه على طول وسط الضرب اللي بيحصل والخناق ده، وجميل اللي بتكون هتهرب منه، وكمان العصابه بتكون رايحه هناك، وكمان الشرطه، وحرفيا كل الناس رايحه عشان بتدور على جو اللي الراجل بيكون مش حابب اللي بيحصل ده. وجميل بتمثل في انها تعبانه من بطنها عشان تهدي الموضوع لغايه ما بترد جو ومش بيسمع كلامه في انه عارف كل حاجه حصلت وبلاش يتدخل في اي حاجه علشان مش من حقه اصلا، وبيجيله نتائج الاختبار وبيخليه يمشي على طول عشان ده مش ابوه. فجيمي بتتكلم معاه في انه تعبان ولسه الكل بيكون رايح لهناك ومتابعينه اصلا، ويو بيكون معاهم برضه. فجاي بتكون رافضه تروح معاه لغايه ما هو بيشوف هيونغ وبيقرر ياخدها وبيهرب بيها بالعافيه، وبيروح ياخدها وبيهرب العربيه اساسا. وكمان العصابه بيوصلوا وبيروحوا المطعم بس مش بيلاقوه، في حين ان الراجل الكبير بيكون بيتخانق مع العصابه اصلا واللي بيكونوا يضربوا بعض، بس الشرطه بتوصل وهيونغ بياخد عربيتهم وبيمشي عشان يجري ورا جو،
وبيعرف نفسه وبيكون دلوقتي هارب والمفروض يسلم نفسه. واما بتعرف ده بتتصدم وبتطلب من شخص انه يجري كوريا حالا. فهيونغ بيفضل يجري ورا جو وعاوز يوصلها باي طريقه، في حين ان جيمي بتحاول خانق جو عشان يقف بس مش بتعرف، وبيفضل يجري من هيونغ لغايه ما كان هيتقلب بس بيلحق نفسه. وهيونغ بيروح يخبطهم على طول يقلبهم، وهي بتشوف ان بينزف اصلا وبيروح يهدده بجيمي بدل ما يقتلها، وبيكون خايف كتير في حين ان الشرطه بتكون رايحه هناك عشان تلحق اللي بيحصل. فهيونغ بيكون يضرب عليه بس مش بيعرف عشان السلاح مش شغال وشايف انه هطل كتير، وبيضرب في نفسه وبيغمى عليه هو. وجيمي بتتصدم عشان هو اغمى عليه وبتروح تضربه وبتلومه بسبب اللي حصل ده، بس بيخليه يتاثر من مخه والمرض اللي عنده وبيغمى عليه قدامها وبتكون مش عارفه تعمل ايه. والاتنين مغمى عليهم كده، وكمان الشرطه بتوصل. فالعصابه بيكونوا في قسم الشرطه ومش عارفين في النوم ليه راحوا المطعم بالاسلحه دي كلها. فبيعدي الوقت مع فوقان جو اللي بيروح مش بيلاقي اي حاجه حواليه وشايف ان جيمي مشت. فالشرطه بتحبس العصابه واللي بيكون يونغ موجود معاهم هناك، وبيفتكر اللي حصل وان هو اللي هطل وخلى نفسه يغمى عليه وبيخبط نفسه وبيلومه لغايه ما بيخلي سونغ يتعصب عليه وبيخرجوا يونغ علشان في شخص هيجي ويخرجه واللي اسمه جون. ومش عارفين جيمي راحت فين بالعربيه. فجو بيكون قاعد وبيجي ماشي بيلاقي ان جيمي قاعده وحيده وانها اللي انقذته، وبتقرر انها تمشي وترجع بس هو بيكون رافض وعاوز حد فيهم يموت عشان ما يتقابلوش من تاني، وعاوزاه يسيبها عشان تكون مبسوطه لو لمره واحده في حياتها. وبتبكي وعشان كان بيوافق انه يسيبها، وبيقرر انه يموت بس لغايه ما يموت فهي بتاعته. فبتفتكر وقت ما كان بيتوسل عشان امه توافق عليها، وبرغم كده قرر يمسك فيها وبيقف قدام الكل عشانها وانها تكون معاه، وبيعرفها في انها حامل وقرر يعمل كده وده علشان يفضلوا سوا. وقررت تبعد عنه عشان كانت عيلته، وبتبعد جو عن الشرطه اللي بياخدوا هيونغ وهي بتبكي كتير وبتتاسف. فبيعرفها في انه هيموت وهيسيبها، وبتروح تقلبه وبتجري على طول. فبتروح لقسم الشرطه وبتلاقي هيونغ وبتتخافى منه وبيرفض يرد على امه، وبيحاول يعرف اي حاجه عن جو من الشرطي بس هي بترن عليه وبتعرفه انها خايفه وحاسه بيأس ومش عارفه ترجع له ولا لا علشان هي كذبت عليهم وعلى عيلته، وبيخليها ترجع. وجو بيجي وبيمشي معاها وبيدوروا عليها مش بيلاقوها وهي بتبكي اكتر. فبيروحوا ياكلوا وبيشربوا كمان وبيتكلموا على اللي كان بيحصل بينهم وانها رقيقه مهما ظهرت العكس ومش عايز تدخل في علاقه مع يونغ عشان هي كذبت عليهم ووقتها هتدمر عيلته كلها وده اللي هي خايفه منه اصلا. فبوم بتكون بيتكلم مع رئيس الشرطه وبيعرفها بكل اللي يونغ عمله وانه كان عاوز زوجته، وده لغايه ما جون بيجي ياخده. وبتكون بوم عايز تحل الموضوع قبل ما الصحافه تعرف باي حاجه. فبنروح لجون اللي بيخير جاي انها تكون معاه في رحلته ولا لا، وبيجري وراها لما بترفض، في حين ان يونغ بيعرف كل حاجه عن جو وبيكون مش متقبل ان جاي تهرب مع جو اصلا، وبيروح يقطع كل حاجه وبيهرب من جون ومش هيروح قبل ما يرجع جميل عنده. وبيقرر جون انه يروح معاه بالفعل. فجو بيروح يتحضر وده انه يروح لبوسان وبيكون سرق الترنج ده كمان واللي بتلاقي فيه مال، وبيروح يسافروا وبيناموا وبياكلوا كمان. وبتفرح لما بتشوف طفل وبتتخيل نفسها وهو بيفتكر وقت ما كان مع ابوه وناوي يروح ويدور على ابوه اصلا، وبتستغرب علشان ما كانش بيتكلم عنهم وناوي يلاقيه قبل ما اجازته تخلص ومش بيعرفه عن مرضه، وبيروح ياخد علاجه ده وده علشان يفوق شويه. فبيوصلوا وبيمشوا سوا وهي بتكون شافت العلاج وبيحاول يبرر بس بيمشوا. فجون بيعرف انه في بوسان وبيقرر ياخد يونغ ويروحوا. فبيروحوا يتسوقوا سوا وبيشتروا اللي عايزينه وبياخد المال عشان يجيب اللي عايزه، وبيعرف ان العصابه بتدور عليه وبيكسر الفون. وبيروح عشان ياكل وبيروح يتكلم مع جوري وبيعرفها باللي بيعمله، وبيروح يجيب اللي جاي عايزاه وبيخليها فرحانه. وبيقول في انه مش بيثق في حد عشان في ناس عايزينه يموت، والحاف ان العصابه بتروح تهدد يوب الموت. وبيعرفوا بالرساله اللي بعتها، والقطر بيجي وهو بيكون خايف منهم بس القطر بيكون ما جاش ناحيته وبيتراقب بشكل كبير، وبيديله ساعه ونص عشان يعرف مكانه لأما هيموت. في حين ان جو بيروح لمكان الغابه والجبال ده، والراجل ده بيجي واللي بيكون اسمه جيون وفي ناس بتتابعه اصلا وبيعرفوه في انه بيدور على ابوه وبيروح يركز فيه جدا. فبيروح يعرفهم بنفسه وباللي بيعمله وانه فعلا اتبرع بالسائل المنوي بتاعه زمان، وبتحاول ترقص التانجو معاه وبيفكروا في الفحص وانهم يفضلوا النهارده جايز يكون عنده ولد بما انه وحيد كده. بس جو بيكون لسه شاكك فيه رغم ان جيمي مطمنه. فيونغ بيحاول يتواصل مع جون علشان يلاقي الحل، في حين ان جو بيقرر يفحص ده عن طريق صاحبه. فجاي بتكون مع جون وبتتمنى في انه يكون ابوه علشان هما شبه بعض، وبتروح تساعده وفرحان.
وجو بيشوف انهم منسجمين سوا وبيضحكوا كمان وبياكلوا سوا جدا. فيو بيحاول يعرف اي عناوين لجو عشان يوصل له بدل ما يموت، في حين انهم بيكونوا هيناموا وبتعرفوا بالمواقف اللي حصلت بينها وبين جيون وضحكها كتير وبتضحك على احزانهم ده حرفيا وعاوزة تبكي بدل الضحك ده. ولما بتكون هتعمل ده بتنام وهو بيحزن، فبيعدي الوقت وبتبكي اكتر، بس جو بيهون عليها وبيكون جنبها وبيبكي معاها كمان. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.